سيظل محمد بركات نجم الكرة المصرية، واحدا من اللاعبين الذين كتبوا أسماءهم بحروف من ذهب في سجل التاريخ الكروي المصري. ومهما مرت السنوات سيظل الجميع متذكرا هذا الاسم ضمن قائمة العظماء. تجيبها كده توديها كده، هي كده بركات ملك الحركات. بدأ محمد بركات المولود في 7 سبتمبر عام 1976 مشواره مع الكرة مع نادي السكة الحديد، حتى خطفه كشاف مدرسة الإسماعيلي لينضم إلى الدراويش عام 98 ليكتب الفصل الأول في تاريخه مع البطولات، بعدما قاد برازيل الكرة المصرية ببطولتي كأس مصر موسم 99-2000 والدوري العام موسم 2001، ليتوج بعدها بلقب أفضل لاعب مصري هذا الموسم. الله عليك يا بركات، لاعب كبير كبير كبير. ثم انتقل الزئبقي بعدها إلى أهلي جدة السعودي موسم 2002 ليقود الفريق للفوز ببطولة الأندية العربية الموحدة الأولى، وليحرز هدف الفريق أمام الإفريقي التونسي. ليبدأ بركات بعدها خطوة جديدة مع العرب القطري موسم 2003 بصحبة النجوم الكبار الأرجنتيني باتيستوتا والألماني إيفنبرغ، ولكن حالت الإصابات دون تحقيق النجاح مثل ما حدث في السعودية، ليعود للدوري المصري من بوابة النادي الأهلي عام 2004 ليسطر تاريخا هو الناصع بعدما ساهم في تتويج الأهلي بكل البطولات التي شارك فيها. بركات روح الجول وهات أحرز الفرحة الثانية الأهلوية الحمراء، حيث أحرز اللاعب 7 بطولات للدوري منذ موسم 2004-2005 وحتى موسم 2010-2011، وبطولات سوبر محلية وكأس مصر مرتين ودوري أبطال إفريقيا 4 مرات أعوام 2005 2006 2008 و2012، كأس السوبر الإفريقي 4 مرات. بركات برضه ما عرفش يراقبه ازاي، لأن هو زئباق الحقيقة ازاي يا ساطة جول، مش ممكن يا بركات. لا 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 لا. يعتبر بركات أول لاعب مصري يحصل على جائزة أحسن لاعب إفريقي من هيئة الإذاعة البريطانية BBC، وذلك عام 2005، وأحسن لاعب محلي داخل القارة السمراء في العام ذاته، كما حصل على جائزة أفضل لاعب في الدوري المصري عدة مرات، وأفضل لاعب إفريقي في استفتاء مجلة سوبر الإماراتية. توصل هنا البركات وتسديدة، والهدف الأول هدف التعادل للنادي الأهلي، بركات محمد بركات. أما عن المنتخب المصري فكان ملك الحركات أحد نجوم المنتخب، وشارك في بطولات إفريقيا 2000 بنيجيريا، 2002 في مالي، 2004 في تونس، وانضم للتشكيلة الرئيسية لمنتخب إفريقيا عقب بطولة كأس الإفريقية 2006. اعتزل دوليا عام 2010 عقب فشل الفراعنة في التأهل لكأس العالم. بركات يفك كل الاشتباكات، يا سلام عليك يا ولد يا لعيب. كان محمد بركات تميمة الحظ للأهلي أمام الغريم التقليدي الزمالك، حيث أن اللاعب طوال مسيرته مع الأهلي لم يخسر الأحمر في مباراة شارك فيها أمام الزمالك، بل وكان محظوظا بالتسجيل في معظم المناسبات. بركات نجم النجوم بهدف من العيار التقيل. في عام 2013 قرر محمد بركات كتابة سطور فصل النهاية وإسدال الستار على المشوار الحافل. اعتزل الكرة وهو في قمة العطاء ليودع الملاعب وسط مطالبات الجميع بالبقاء، لكنه فضل وقتها تلبية سنة الحياة بمفارقة محبوبته الساحرة المستديرة، مفضلا الخروج من الباب الكبير، ليبقى محمد بركات أحد أساطير الكرة وضمن صانع البهجة في تاريخ القلعة الحمراء. أما عن المنتخب المصري
فكان ملك الحركات أحد نجوم المنتخب، وشارك في بطولات إفريقيا 2000 بنيجيريا، 2002 في مالي، 2004 في تونس، وانضم للتشكيلة الرئيسية لمنتخب إفريقيا عقب بطولة كأس الإفريقية 2006. اعتزل دوليا عام 2010 عقب فشل الفراعنة في التأهل لكأس العالم. بركات يفك كل الاشتباكات. يا سلام عليك يا ولد يا لعيب. كان محمد بركات تميمة الحظ للأهلي أمام الغريم التقليدي الزمالك، حيث أن اللاعب طوال مسيرته مع الأهلي لم يخسر الأحمر في سيظل محمد بركات نجم الكرة المصرية، واحدا من اللاعبين الذين كتبوا أسماءهم بحروف من ذهب في سجل التاريخ الكروي المصري. ومهما مرت السنوات سيظل الجميع متذكرا هذا الاسم ضمن قائمة العظماء. تجيبها كده، توديها كده، هي كده بركات ملك الحركات. بدأ محمد بركات المولود في 7 سبتمبر عام 1976 مشواره مع الكرة مع نادي السكة الحديد، حتى خطفه كشاف مدرسة الإسماعيل النجوم الكبار الأرجنتيني باتيستوتا والألماني إيفنبرغ، ولكن حالت الإصابات دون تحقيق النجاح مثل ما حدث في السعودية، ليعود للدوري المصري من بوابة النادي الأهلي عام 2004 ليسطر تاريخا هو الناصع بعدما ساهم في تتويج الأهلي بكل البطولات التي شارك فيها. بركات روح الجول وهات أحرز الفرحة الثانية الأهلوية الحمراء، حيث أحرز اللاعب 7 بطولات للدوري منذ موسم 2004-2005 وحتى موسم 2010-2011، وبطولات سوبر محلية وكأس مصر مرتين ودوري أبطال إفريقيا 4 مرات أعوام 2005 2006 2008 و2012، كأس السوبر الإفريقي 4 مرات. بركات برضه ما عرفش يراقبه ازاي، لان هو زئباق الحقيقه ازاي يا ساطة جول. مش ممكن يا بركات. لا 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 لا. يعتبر بركات أول لاعب مصري يحصل على جائزة أحسن لاعب إفريقي من هيئة الإذاعة البريطانية BBC، وذلك عام 2005، وأحسن لاعب محلي داخل القارة السمراء في العام ذاته، كما حصل على جائزة أفضل لاعب في الدوري المصري عدة مرات، وأفضل لاعب إفريقي في استفتاء مجلة سوبر الإماراتية. توصل هنا البركات وتسديدة والهدف الأول هدف لينضم إلى الدراويش عام 98 ليكتب الفصل الأول في تاريخه مع البطولات، بعدما قاد برازيل الكرة المصرية ببطولتي كأس مصر موسم 99-2000 والدوري العام موسم 2001، ليتوج بعدها بلقب أفضل لاعب مصري هذا الموسم. الله عليك يا بركات، لاعب كبير. ثم انتقل الزئبقي بعدها إلى أهلي جدة السعودي موسم 2002 ليقود الفريق للفوز ببطولة الأندية العربية الموحدة الأولى، وليحرز هدف الفريق أمام الإفريقي التونسي. ليبدأ بركات بعدها خطوة جديدة مع العرب القطري موسم 2003